ايوا دابا الربع النهائي مع الكاميرون اللي عندنا معاها واحد العقدة، يا ربي السلامة. خليني من شي حاجة سميتها مصر، حيت مصر حنا اللي كنا كنسلخوها شحال هادي. اما الكاميرون واحد المنتخب اللي صعيب، بالخصوص ملي كيوصل لهاد الادوار في بطوله ديال كاس افريقيا راه كيتسيف الخوت. لعبنا معاهم شي 13 مرة وتعادلنا معاهم 4 المرات وربحونا 7 المرات وربحناهم بجوج مرات. واخر مرة خسرنا معاهم في 2009 ملي كان عندنا منتخب ديال الشيشة والصهير، تتلقى عنده ماتش غدا وكتلقاه سهران وغدا عنده الماتش. المهم هذا الماتش هذا اللي خسرنا مع الكاميرون، كلكم كتعقلوا نهار هبط داك الدري اللي عيا ما يصبر المنتخب باش يماركي، الساعة نزل هو تكلف وسجل على الكاميرون. وكنتمنى نهار الجمعة نفوزوا عليهم ونحيدوا علينا هاد العقدة، واخا الربع النهائي ما ساهلش الخوت، ولكن تيقين في المنتخب ديالنا غادي يفرحنا ان شاء الله.